كيفاش عندك اوراق البرتغال وباغي تخدم بهم في فرنسا، ولا باغي تخدم بهم في بلجيكا ولا سويسرا ولا لوكسمبورغ او هولندا ولا الدول يعني اللي قوية اقتصاديا؟ واش هادشي يمكن ولا ما يمكنش؟ كيفاش؟ قانونيا ما يمكنش، لانك باش تخدم تما soit تكون عندك ال nationalité ولا يكون عندك ديك البلد عندها اتفاقية مع داك البلد، سواء بالاقامه ديال 5 سنين ولا 3 سنين. واش هادشي اللي كاين؟ لا، باقي شي حاجة مدسوسه. اول حاجه، عواشر مباركه، والله يغفر لنا ويغفر لكم في هذا اليوم المبارك، والله يسهل علينا وعليكم. كاين الجديد. اشنو هو الجديد؟ اجيو استافدوا. فين غابر؟ لا، ما غابر فين، غا الان خدامين على deux projets ولله الحمد، باش نقدروا نصيفطوا الناس يخدموا بطريقة قانونية من دولة البرتغال الى فرنسا وبلجيكا وسويسرا واللوكسمبورغ، عاجل ثم عاجل. خوت، اي واحد عنده شي بطاقة ديال البرتغال يوجد راسو، كل شيء غادي يمشي يخدم في اوروبا ان شاء الله، في الدول اللي قوية اقتصاديا. راكم عارفين علاش قلت اوروبا والدول اللي قوية اقتصاديا، اللي فيهم ال salaire طالع، اي وغتخدم بال salaire ديال ديك البلاد. ايها الشريف، عاجل ثم عاجل. bien sûr، الحمد لله، في هذه الايام اللي كنا مختفين عليكم، يلا درنا واحد travailleur temporaire، وحنا الحمد لله في اطر واخد licence ديالها باش comme ça نقدروا نديتاشيو الناس يخدموا بطريقة قانونيه، لان بزاف ديال الناس كيدخلوا عندنا كيقول لك: اخويا، حنا خدينا اوراق البرتغال وعانينا عامين 3 سنين هنايا في البرتغال بواحد ال salaire اللي 870 brut وكتبقى 774 نت، اللي ب 5 اورو الساعه، وفي حين ان الناس كيخدموا في فرنسا وبلجيكا باثمنه يعني طالعه ب 2000 3000 اورو الشهر، او في لوكسمبورغ ب 4000، ولا في سويسرا ب 4500 ولا 5000. كيقول لك: حنا بغينا نمشيو نخدموا تما. وحنا يعني الهم ديالنا كان هو نلقاو لكم حلول قانونية باش comme ça تمشيو تخدموا في هاد الدول اللي عندها ال salaire. ايوا، كي جاتكم هادي؟ اللي مازال ما قالهاش شي واحد، وانتم ها الفيديو الاول، وكونوا على يقين ان كلشي غيولي يقلب في هادشي ويخدم هادشي. يا ودي الله يسهل عليكم، اودي اعتقوا لنا الدراري، راه الدراري عندنا صعاب شويه، كيبغيو يمشيو يخدموا في الدول اللي عندها ال salaire طالع شويه. وهذا نداء، هذا نداء لاي patron كاين في الدول، فرنسا، بلجيكا، هولندا، المانيا، سويسرا، بغيتي عمال بطريقة قانونية وبيد عامله اللي غتكون رخيصة على ذاك البلاد، على حسب انت بغيتي تعطيهم، ياك؟ حنا les offres اللي عندنا ما كاينش الحقره، غتشد ال salaire ديال ديك البلاد، هادشي اللي كنديرو معاهم، ولكن غتمشي تخدم بطريقة قانونيه. كيفاش وعلاش وداك الشيء، la cuisine interne ما غاديش تقال، لان الشفاره بزاف هنايا واللي غيبغيو يركبوا على الموجه. نوض ضرب تماره، انت حل l'intérim وسير خذ ال licence وحط ال capital ديال 200 الف اورو واجي هضر معانا. صافي، انا ما في هادشي bien sûr ما كاينش راسي، كاين ناس كثار معايا اللي هما دايرين هذا الشيء، حنا en collaboration معاهم. حنا كمكتب كنتكلفوا ب les prestations ديالنا وكنتخلصوا الصلاة على النبي، هذا الشيء ما كاين. voilà، من هنا اي patron، هاد الفيديو صيفطوه لاي patron كما كان داير، كان في الدول فرنسا، بلجيكا، سويسرا، لوكسمبورغ، المانيا، هولندا، بغيتي عمال من البرتغال بيد عامله، يعني اللي طايحة في الثمن، ماشي ثمن طايحة في الثمن زعما غتعطيهم salaire البرتغال، ما يمكنش، ضروري غتعطيهم يعني بحال ال salaire ديال هذاك، هو غادي يعفيوك من ال sécurité sociale ديال داك البلاد، يعني غينقاموا عليك رخاص. وثاني حاجة غتستافد من ال sécurité sociale، ما غيتخلص عليهم في ديك البلاد. وثاني حاجة غادي تستافد من انهم يخدموا معاك légal. غير هي المدة ما غاديش تقدر تزوج عامين، تقدرش، عفوا، تتجاوز سنتين، من سنة الى سنتين، بطرق قانونية و légal وبالعلم ديال السلطات البرتغالية والسلطات ديال البلد الاخر. كما بغى يكون ال métier، شوف، كان كوافور، كان خباز، صباغ، بناي، قهوه، اي métier، حنا قادرين. قدره الرحمن الجليل، كنشكروه ذو الجلال والاكرام انه اعطانا القدرة وعطانا الطاقه، وغادي نكونوا الطريق باش بزاف ديال الناس غيمشيو يخدموا في هذه البلدان. وكاين المفاجاة ان الطرق ديال القلب الورق هذاك الشيء من بعد، لان حنا خدامين على هذا الشيء، يمشيو يخدموا ومن بعد غادي نقول لكم كيفاش غادي يقلبوا الورق في دوك البلدان. كي جاتكم هذه؟ عاجل ثم عاجل. القرطاس، الصلاة على النبي، اجيو استافدوا. 11 انا غادي ندير الاستفتاء وغادي نديروا شكون اللي غادي يخدم وشكون اللي. دابا غادي نبداو بالناس اللي خداو معنا البطاقات ديالهم، ومن بعد نقدروا نديروا des entretiens للناس الاخرين. حنا دابا عندنا des projets في 95 الحمد لله، وعندنا des projets في بلجيكا، غير هما هادو. في 95 عندنا l'aménagement، شركة l'aménagement كبيره، خاصها العمال ديال l'assemblage، ديال ال montage وال démontage. وعندنا في بلجيكا طالبيننا، ولكن الاعمال شوية صعيبة ديال البني هذاك ماشي، ولكن ال salaire مزيان، ال salaire مزيان. هذا الشيء ما كان. bien sûr فرنسا غيشد السميك ديال فرنسا، وبلجيكا غادي يشد السميك. شوف، ما كاينش الحقره، كاين غا عاجل ثم عاجل. شوف، كل شيء غيمشي يخدم الطرق القانونيه. سوينا الوضعية في البرتغال، دابا سويت الوضعية في فرنسا وبلجيكا وهولندا، وزيد وزيد، والعديان يموتوا. صافي، ولا اله الا الله محمد رسول الله. هيا الخوت، عندكم اجيو نستافدوا 11. اللي بغى يتسائل ولا شي حاجه. و patron، انت دابا انت اللي كنتي patron وخصك خدامه، دابا contactيني. ان شاء الله عندك من شهر حتى شهرين غيكونوا عندك الدراري ناضيين. غا هو كاين des engagements غادي يكونوا معانا. وصلت على النبي، ها انت غتستافد من يد عامله رخيصه، وغادي تستافد انه يخدموا معاك légal، وما غاديش تخلص عليهم ال sécurité sociale في ديك البلاد. كي جاتك هذه؟ نقولوها الحمادي. السلام عليكم. بالمناسبه، حنا في المكتب ديالنا الجديد. الناس غادي تعرف فين راني. bon voilà، الناس غتعرف هاد البلاصة فين كاينه. bon، هذه كتشبه l'Orient هذه، ولكن ماشي l'Orient، ماشي لشبونه. هذا المكتب ديالنا الجديد، من بعد غادي تعرفوا التفاصيل. صافي، يلا الله يسهل عليكم، الله عليكم.